والله حسرة كبيرة ما نوصفلكش. شوف العباد يعني كيفاش اللي مسايب خدمته واللي هارب من خدمته، يعني ما تفهميش ولا تكتيك لا تكنيك، ما تفهم شيء. عليه هيك حرام، راهو حرام. الواحد فايق من 5 تاع الصباح باش نمشي نخدم. شنو اللي استنيتم المنتخب اليوم ما لقيتوش؟ استنينا تكوير وباش نربحوا سوريا، من السبعينات ما ربحناهاش سوريا يا رسول الله. وكنا نستناو منهم في حاجة ما خير بصراحة. مصدومين، جمهور اللي جا déçu على الاخر. انا نحب سؤال نوجهه لسامي طرابلسي، عمر العيوني شنو ال poste اللي لعب فيه اليوم؟ شنو لعب ال poste اللي لعب فيه عمر العيوني اليوم؟ يا اخي معناها جاب من برا يلزمو يلعب. ما رينا حتى توزيعه صحيحه اليوم، ما فما حتى centrage صحيح، نفس اللعب نفس اللعب نفس الجمل اللي فاشلة باش ما نقولوش تكتيكية. ما رينا حتى لعب، ما رينا حتى شيء، نفس les gestes قاعدة تعاود. اصلا ال défense نتاع سوريا تحسه مرتاح اليوم على الاخر. واللي هو مش عليك، مش طالع عليك ال bloc، مش يكور عليك انت من الاول. طب تلعب بجواريتا معناها ماهيش qualité، فما عندك qualité. زي ما يكون اللاعب مش في نهاره اليوم. الكابتن سامي كان ماهوش في نهاره للاسف، يعني غلطه اليوم الكابتن سامي للاسف، يعني اكثر من تغيير. خيبة امل فظيعة، شوات فاش قاعد يعمل ماتش كامل، انت معلول سامحني تضرب في الكره الفوق، شكون عندك يضرب بالراس؟ شكون تضرب فيها الفوق الفوق؟ شكون عندك يضرب بالراس؟ الجهة اليمين مشكلة كبيرة، l'ailier و l'arrière ما فماش على اليمين. ان شاء الله نصلحوا الغلطات هذوما في الماتشات الجايين وان شاء الله نسلكوا. رغم ذلك راهو عندنا زوج ماتشات صعاب، المنتخب الفلسطيني عنده امكانيات طيبة، منتخب قطر ممتاز على الاخر على الاخر. الشيء هذا راهو بالحق ما عندنا وين نوصلوا. كي خويا انت مخير ال Coupe d'Afrique على ال Coupe arabe عليها، معناها كيما أنا حتى نحن زاد عندنا حق نربحوا وعندنا حق نفرحوا زاد quand même. ان شاء الله ناخذوا الدرس وفي الماتشات الجايين يكون الاداء افضل ان شاء الله. ماناش باش نسلموا، لازم نكونوا متاكدين ان ماناش باش نسلموا بقدره ربي لاباس. قدرة ربي الكوب ما يبات كان في تونس ان شاء الله، ويكبسوا لنا رواحهم شوية وكاو لاباس، قدرة ربي ان شاء الله مربوح. المباراة القادمة شوية روح شوية جرينتا باش يجيبونا 3 نقاط واللي هما راح يكون مفتاح الترشح للدور الثاني. والله يعطيهم الصحة، داروا اللي عليهم، داروا عندكم très bonne équipe، درتوا bon match surtout la première mi-temps، من هنا ما خليتوش السوارة يتنفسوا، خلاص داروا كنتوا راح تماركيو ثلاثة أربع بونتوات. تونس عودتنا ديما الأولى وديما نربحوا، فجاتنا صعيبة شوية. toute façon ما فاتنا حتى شيء، مازال قدامنا الوقت و vive la Tunisie. توقعنا انه نكون المردود خير، بالاخص ال mi-temps الاول كان احسن، اما ما يسالش، المرة الجاية، الماتش الجاي ان شاء الله نحضروا روحنا الماتش الجاي. قدرة ربي لاباس، قدرة ربي ماشيين لبعيد، وهنا مع تونس وتحيا تونس. ونذكروا انه 2021 خسرنا امام نفس الفريق سوري 2-0، ورغم ذلك وصلنا للنهائي وان شاء الله في الخير. تحيا تونس. يعني كثير كثير كان في ضغط علينا، والمنتخب التونسي يعني من الفرق القوايا كثير جدا، ما بستهان فيه، بس الحمد لله رب العالمين هيأنا انه ناخذ المباراة وننتصر نحن والحمد لله. ان شاء الله المباراة الجاي بيفوزوا ان شاء الله، وفريق قوي ونحن كنا يعني كثير يعني نحن خايفين منه للفريق. فما برشا جوارات تعبه وفما برشا جوارات ما جاوش، كورة عكستنا زاده، عكستنا الكورة، عكستنا على الاخر.